ايه يا عمي اطلع اطلع نروح لنا عصر. هذا فاضي يا مستعجل. يا عم مستعجل. يا اخي مستعجل معي عمل ما عاد. يا اخي احنا عظم الله الباص. يا عم اطلع اطلع. مستعجل يا اخي. مستعجل. ايوه. نروح لنا. واو يا عم اطلع اطلع نروح لنا عصر. ماشي ماشي مستعجل. يا عم اطلع نروح لنا اطلع. يا ولد عصر. واو يا عم يا عم يا عم اطلع اطلع نروح لنا عصر. ماشي ماشي مستعجل. يا عم اطلع نروح لنا. واو يا عم عصر تعال يا ولد. واو عصر يا باص. ايوه اطلعي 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 يا اختي اطلعي. عصر عصر اطلعي. يا باص. ايوه ايوه عصر يا عم عصر. جي من هنا جي من هنا عصر يا عم عصر. لا لكن عاد انا متاخر يا عم، عاد انا شحن. عادي طبيعي ولا متدخل. واو واو مالك يا عم؟ اطلع انا ولا ورا. اطلع ورا اطلع. واو يا عم تعال تعال عصر. ايوه ايوه. اطلعوا اطلعوا. ايوه. هكذا هكذا هو ما انا داري.